السلام عليكم كل محبينا في كل مكان. مصطفى طلعت دايما معاكم. النهارده اتكلم عن الصحة في اندونيسيا وبشكل خاص التأمين الصحي داخل اندونيسيا. هل في تأمين او منظومة تأمين صحي شاملة موجودة في اندونيسيا؟ ايوه نعم، موجود في تأمين شامل في كل انحاء اندونيسيا بالنسبة للمواطنين الاندونيسيين والاجانب اللي معاهم كتاب او الاقامة ابتداء من الاقامة الدائمة. منظومة التأمين الصحي دي بتشترك فيها ازاي؟ هو في اول فرع فيها اللي هو الشركة الحكومية اللي هي اسمها BPJS، اكبر واشهر شركة، هي شركة حكومية واغلب الاندونيسيين تقريبا مشتركين فيها، واغلب برضو الاجانب خصوصا معاهم اقامة دايمة عن طريق الزواج برضو مشتركين فيها. وفي شركات تانية خاصة شغالة برضو في منظومة التأمين الصحي للإندونيسيين اللي شغالين في الشركات الخاصة. على الأغلب بتشترك ليهم في الشركات الخاصة دي، مش في الشركة الحكومية اللي BPJS. طيب نظامها ايه او شغالة ازاي؟ الأول أنا أتكلم من ناحية تجربتي الشخصية في شركة BPJS، الشركة الحكومية للتأمين الصحي. هنا عموما كل مواطن لازم يدفع شهريا رسوم شهرية مقابل التأمين الصحي، والرسوم دي متقسمة في BPJS الشركة الحكومية، متقسمة نقدر نقول على 3 فئات. أول فئة اللي هي الفئة الأولى ب150 ألف روبيا شهريا للشخص الواحد. الفئة الثانية ب100 ألف روبيا للشخص الواحد شهريا. الفئة الثالثة ب35 ألف روبيا للشخص الواحد شهريا. ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق ما بينهم في الغرف. يعني مثلا اول فئه خالص بيدفع 150 الف روبيا، هم الثلاثه بيغطيهم التامين الصحي BPJS. و ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق ما بينهم ان بيفرق بس فقط في الغرف وفي الدواء. يعني اللي بيدفع الفئه الاولى اللي هو 150 الف روبيا في الشهر ده له غرفه نقدر نقول عليها مثلا زي ما نقول مثلا VIP روم مثلا. يعني مثلا بيتحدد له مستشفى يخش فيها مثلا يكشف او عنده ايه الحاله بتاعته عموما، يعني بيدوروا له في اعلى حاجه، اعلى غرفه موجوده، وعلى الاغلب بيكون لشخص واحد فقط الغرفه او ماكسيمم او حد اقصى 2. فهي بتفرق بس في الغرف. مثلا بيدفع المستوى الثاني شويه ممكن الغرفه بتاعته بتبقى مشتركه مع 2 مع 3 مع 4. اللي بيدفع مستوى الثالث 35 ألف روبيا مثلا ده بيكون مثلا غرفة مجمعة شوية، الغرفة مستواها متوسط مثلا شوية. كذلك في العلاج، في الأدوية الفئة الأولى برضو بيبقى متوفر له أغلب الأدوية بالذات الأدوية حتى المستوردة. الفئة الثانية بتقل شوية الجودة، أو أقدر أقول عليها بيعتمدوا شوية على الأدوية المحلية أكتر شوية وهكذا. فالفرق ما بينهم فقط في الأدوية ونوع الغرفة، انما غير كده الثلاثه تقريبا نفس المميزات، بيغطيهم في نفس الحالات بالظبط، بيغطيهم في شركه التامين الصحي في اندونيسيا. طيب في برضو بالنسبه للغير قادرين موجود بالنسبه للاندونيسيين، للغير قادرين خالص ما بيدفعوش حاجه خالص لمدى الحياه لغايه ما يموت. موجود بالفعل ليهم منظومه خاصه ناسي اسمها بصراحه، بس هي تحت شركه BPJS. بالنسبه للاجانب، الاجانب على حد علمي انا لازم يكون معاك الاقامه الدائمه اللي هي الكتاب. في نوعين طبعا، في الاقامه الدائمه اللي هي بتبقى 5 سنين، وفي الاقامه المفتوحه اللي هي بتبقى 10 سنين. فانت كاجنبي لازم يكون معاك كتاب عشان تقدر تدخل في او تشترك مع BPJS الشركه الحكوميه للتامين الصحي. وهنا بصراحه في اندونيسيا انت بدون تامين صحي بصراحه هتتعب جامد وهتتورط في مصاريف عاليه جدا جدا في المستشفيات. فيفضل ان انت لو معاك كتاب ان انت او الاقامه الدائمه او اقامه مفتوحه لازم تقدم على التامين الصحي. ضروري جدا، هيخدمك بشكل كبير جدا.
الله الشافي والله العافي. ولكن احنا برضو بنعمل اللي علينا، يعني ان انت بدون التامين الصحي فعلا هتدفع اكتر بكتير بكتير بكتير. لان هنا انا عايز اذكر حاجه، هنا التامين الصحي مثله في ايه؟ مثله ان انت ما بيتيحش ليك فقط المستشفيات الحكوميه، لا، انت مسموح لك تدخل اي مستشفى بالكارنيه بتاع التامين الصحي ده، اي مستشفى خاص حكومي، حتى الخاص من اول الخمس نجوم، اربع نجوم، ثلاث نجوم، كذلك مستشفيات الحكومه. طيب ولكن هي ليها بس تركايه كده، او ليها يعني محتاج تفهم شويه النظام بتاعها، ليها نظام. بمعنى انا دلوقتي معايا خلاص طلعت الكارت، انا معايا كتاب الاقامه الدائمه عن طريق الزواج، وخصوصا عن طريق الزواج بيبقى اسهل كمان. طلعت الكارت. ايه نفترض مثلا دلوقتي خلاص لا قدر انت مثلا عندك مشكله، جالك انفلونزا، تعبت، بتعمل ايه؟ اول حاجه بتروح للمستوصف، اقرب مستوصف ليك. هنا هي متحدده بالمدن ومتحدده من المنطقه بتاعتك اللي موجود في الادرس بتاعك. يعني مثلا لو انت متزوج، طبعا الزوجه بتكون هي السبونسر، هي الراعي، فانت بتكون مع الزوج. ف انت بتكون مع الزوجه، والعنوان بتاعك بيكون مرتبط بالمستوصف الخاص بيك، كذلك المستشفى اللي بتحددها لك برضو الخاصه بالعنوان بتاعك. هنا كل الانفورميشن كلها كده. ولكن طبعا في حاله الطوارئ انت بتروح في اي حته، اي مستشفى. لكن انا بتكلم في الحالات العاديه اللي هو انت تعبت تعمل ايه؟ ما بتروحش المستشفى الاول، لا، لازم تروح المستوصف، اقرب مستوصف ليك. المستوصف ده بيكون مكتوب في الكارت بتاعك، او متحدد لك في الابلكيشن كمان. في ابلكيشن عن طريقه تقدر تعمل حاجات كتير جدا، تدفع شهريا، تعرف التاريخ المرضي بتاعك، حاجات كتير جدا، تحجز. فاول حاجه انت بتروح على المستوصف اللي هو متحدد ليك عن طريق المنطقه او العنوان بتاعك. تروح المستوصف، تكشف، بتاخد ادويه، بتعمل كل حاجه ببلاش، ما تدفعش ولا مليم. مفيش ولا مليم بتدفع، مفيش اي فلوس خالص بتدفع في داخل المستوصف. طيب لو حالتك تستدعي ان مثلا محتاج تروح المستشفى، يعني مثلا الامكانيات موجوده في المستوصف، لا حالتك صعبه، في مشكله، الدكاتره او الدكتور المتخصص في حالتك مش متواجد في المستوصف، في الحاله دي بتاخد ورقه منهم او جواب، وبالورقه دي بتروح المستشفى. وعلى الاغلب مفيش مواعيد كتير، يعني هنا مفيش مواعيد الا في الحالات المستعصيه قوي بيبقى ليها موعد طبعا بعد اسبوع، بعد شهر، لو عمليه كبيره جدا. لكن بتكلم في الحالات العاديه وبتاع، بتاخد الورقه في نفس اليوم او تاني يوم، بتروح المستشفى اللي برضو تبع لعنوانك واللي بيقول لك عليها المستوصف. والمستشفى دي على الاغلب بتكون مستشفى خاصه، بتبقى 3 نجوم او 4 نجوم على حسب برضو التامين بتاعك. مثلا لو انت دافع مثلا الدرجه الاولى، على الاغلب بتروح ما بين الثلاث والاربع نجوم المستشفيات الخاصه. امتى تروح مستشفى خاصه تبقى مثلا 5 نجوم او كده؟ ده بيبقى على حسب المستشفى بقى اللي انت بتروح اللي هي الاربع نجوم او الثلاث نجوم. لو هم شايفين ان انت حالتك لا ده اكبر كمان من امكانياتهم، او مش متوفر في الوقت اللي انت رحته مثلا الجهاز او الحاجه اللي انت محتاجها، في الحاله دي بيودوك للمستشفى الاكبر اللي بتكون 5 نجوم. فهي دي الطريقه المختصره لطريقه عمل التامين الصحي. يعني فانت بتروح الاول المستوصف تعمل كل اجراءاتك، كل حاجه ببلاش، تاخد ادويه، كل ده ببلاش. طب لو حالتك تستدعي انت محتاج تروح المستشفى، بتاخد منهم جواب وتروح المستشفى التابع ليك. وعلى الاغلب زي ما بقول بتكون مستشفى خاصه، او برضه مستشفى حكومي عادي، بس هو اللي متحدد لك تبع العنوان بتاعك. وعلى الاغلب زي ما بقول المستشفى دي بتكون 3 نجوم فئه، او الفئات الاربع نجوم. وتقريبا ده تقريبا زي اللي موجود شويه في الخليج. يعني انا عشت في الكويت 5 سنين. هو ده تقريبا السير. يعني انت ما تروحش مستشفى من نفسك الا في حاله الطوارئ، غير كده انت لازم تروح الاول اقرب مستشفى، اقرب مستوصف طبي تابع للاقامه بتاعتك ليها، او العنوان الموجود في المدنيه او البطاقه الشخصيه. والمستوصف بتاخد فيه كل برضه حاجه ببلاش، والادويه وكل حاجه والكشف. واذا حالتك تستدعي، المستوصف هو اللي بيديك ورقه او جواب وتروح على المستشفى الحكومي في الكويت ده، في الكويت. فتقريبا نفس الحد كبير نفس المنظور. بتروح هنا بتروح المستوصف، والمستوصف لو حالتك تستدعي بتاخد منها جواب بتروح المستشفى. طيب التامين بيغطي قد ايه في المستشفى؟ برضه على حسب، هو بتاخد كل حاجه ببلاش، انما
لو حالتك مع يعني لا قدر الله مستعصيه في حاجه معينه، في جراحه، في حاجات زي دي، وانت في كل مستشفى في مكتب بيكون المكتب التامين الصحي اللي هو البي بي جي اس، برضه بتسال عنه. لو على الاغلب، على الاغلب لو حالتك كبيره قوي شويه، مستعصيه شويه، في جراحه كبيره او حاجه، على الاغلب بتدفع رسوم صغيره جدا جدا جدا، بسيطه جدا، وهم بيتكفلوا بالباقي. طب في الحالات المستعصيه العاليه قوي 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 جدا يعني، ممكن برضه تقريبا يعني بيغطوا 70 او 80%، اللي هي بتكون حالات كبيره جدا وبفلوس كتير جدا جدا جدا. على الاغلب هنا ممكن ما بيغطاش بشكل كبير 100%، خصوصا لو انت اجنبي برضه، وهي برضه مع الاندونيسي نفس الحوار، بس يعني لو انت اجنبي على الاغلب بيغطيك حوالي 70 او 80 او ممكن اكتر شويه كمان 80%. ده طبعا حاجه كويسه جدا، بعكس لو انت ما معكش تامين صحي، هتفرق وهتتورط في مصاريف كتير جدا. انا جربت لما كان معايا كيتاس وما كانش معايا تامين صحي، ما كنت رحت وعملت حادثه صغيره ورحت المستشفى، وحتى بعدها صادف برضه لما كنت تعبت شويه كده ودخلت المستشفى دفعت مصاريف كتير جدا جدا. كل ده عشان ما فيش تامين صحي معايا. فالتامين الصحي هنا انا انصحك بيه، لو انت معاك الاقامه الدايمه لازم تعمله، خصوصا لو انت متزوج عن طريق الزواج، فانت سهله جدا الامور بالنسبه لك تطلع الكارت البي بي جي اس. وكذلك مميزات الكارت كمان ان هو لو انت متزوج و ان شاء الله مراتك هتولد او على قرب الولاده، برضه بتبدا تشيك وتتابع مع المكتب اللي في المستشفى انت بتعمل، او الزوجه بتاعتك بتتابع فيها المكتب بتاع البي بي جي اس، وعلى الاغلب بيتكفلوا بالولاده بنسبه كبيره جدا، بنسبه 80% 90% تقريبا، يعني حاجه زي كده. وكذلك بيبقى ليهم اسعار على حسب المستشفى، يعني انت لو في مستشفى 4 نجوم بيحط لك الاسعار اللي متغطيه بالتامين الصحي بتاعك، على حسب بقى الحاله، حاله قيصريه، ولما زوجتك هتولد حاله طبيعيه، وبيوريك الاسعار، ودي بتبقى على حسب المستشفيات. بس زي ما بقول على الاغلب بتدفع التامين الطبي بيشيل لك حوالي 80% تقريبا او 85%، وفي مستشفيات تانية الخاصه بالولاده فقط تقريبا بيشيل لك حوالي 90% من المصاريف كلها، او بما يقارب 95% 90%. زي ما قلت هي على حسب الحالات، والنظام مش واحد بشكل كبير، يعني انت لازم تعرف حالتك بالظبط، بتروح تسال بالظبط على حالتك، التاريخ بتاع المرضي بتاعك، التامين هيغطي ولا مش هيغطي. فهنا التامين ما بيبقاش ثابت لكل الناس ومش ثابت في كل الحالات. ده بشكل عام ومختصر تجربتي الشخصيه للتامين الصحي. اكيد زي ما بقول له دهاليز كتير جدا، لكن انا بتكلم تجربتي الشخصيه عن طريق الزواج، الاقامه بتاعتي معايا اللي هو البي بي جي اس الحكومي، وزي ما بقول بيفرق بشكل كبير جدا، يعني بدونه بجد لا قدر الله لا قدر الله عملت حادثه تعبان، هتدفع مصاريف كتير، هتدفع مصاريف كتير جدا ملهاش لازمه. خصوصا ان انت مثلا زي ما قلت هم هنا بيكشفوا اي مستشفى للتامين ده، الكارت ده عندك بيكشفوا اي مستشفى خاص، حكومي، دولي، مستشفى دولي، بيكشف هو بيغطي كل مصاريفك التامين الطبي. فانت تخيل لا قدر الله لو انت معكش التامين ده وتعبت وعملت حادثه او عملت اي حاجه ودخلت اي مستشفى من المستشفيات اللي قريبه منك، ساعتها مستشفى تكون 4 نجوم او مستواها 5 نجوم، لا قدر الله تتورط توريطه كبيره جدا جدا. انا مجرد من الكلام ده، تتورط توريطه كبيره جدا جدا في المصاريف، وهتعدي مبلغ كبير جدا كمان، الله يسلم يعني. فدي الخلاصه ودي النصيحه، بعيدها تاني، لو معاك الاقامه الدايمه الكتاب قدم بسرعه، ويفضل قدم على منظومه التامين الصحي البي بي جي اس. انا بالنسبه لي يعتبر هو افضل نوع. في انواع تانية خاصه بتكفر بشكل كبير جدا 100% من اغلب الحالات حتى المستعصيه والعمليات المستعصيه، ولكن بتدفع تكلفه عاليه جدا جدا مقابلها. فانا شايف بصراحه التامين الطبي او الصحي اللي من خلال الشركه الحكوميه انا شايفه الى حد كبير جدا مناسب، فما تكسلش واعمله. ولو عندك ابن هنا اندونيسي عن طريق زوجتك مثلا قدم. وفي نفس الوقت انا عايز برضه الحاجه ان انت كمان ابنك او بنتك اللي بيتولد هنا برضه يخش من ضمن المنظومه، يتكفلوا بيه بنسبه تقريبا 100% بالطفل، شامل الطفل 100%.
فده كده كان الخلاصه عن الصحه. هي مش افضل حاجه، ولكن اللي انا شايفه بصراحه هي عدت دول تانية كتير بصراحه. ان هم عندهم منظومه بالفعل شامله متكامله في كل المدن. زي ما بقول الميزه انت بتكشف في اي مستشفى، سواء حكومي خاص، اي مستشفى التامين الطبي بيغطيها. وتقريبا زي ما بقول تقريبا اغلب الاندوسين يعني نسبه تتراوح 80 90% كل الاندوسين معاهم التامين الصحي. ف حاجه تحترم. محتاجين ان هم يتحسن اكتر من كده حتى عن طريق الاندوسين. انا بما ان انا عايش هنا ومتزوج برضه اندونيسيه ولله الحمد. هم بيطلبوا ان محتاج في حاجات كتير اكتر محتاجه تتنظم اكتر من كده، محتاج يكون افضل من كده. انا اللي انا شايفه ايه اللي انا شايفه ان هم يعني المشكله مش منظومه، لا منظومه موجوده ما شاء الله، كل حاجه منظومه. حتى المستشفيات الحكوميه هنا ما شاء الله ما شاء الله بتخشها اكنها زي المستشفى الخاصه بجد، يعني من تنظيم من نظافه من كل حاجه ما شاء الله. يعني حتى زي ما قلت قبل كده في المكاتب الحكوميه انت بتخشها بتلاقي في ضيافه مجانيه، قهوه شاي معلبات ميه معدنيه، كل ده ببلاش. كذلك تخش مستشفى حكوميه برضو نفس الحوار، تلاقي ثلاجات كل ده ببلاش، تاخد براحتك. ومتنظمه جدا نظيفه جدا المستشفيات الحكوميه. فبصراحه ما تقلش حاجه عن القطاع الخاص، الا يعني بتفرق بس المستشفيات الكبيره المشهوره جدا هنا في اندونيسيا الاربع نجوم او خمس نجوم الخاصه. طبعا بيبقى يعني بتفرق شويه في لمسات اخيره كده موجوده في المستشفى. لكن هنا عموما المستشفى الحكوميه اللي دخلتها ما شاء الله يعني اكنك داخل مستشفى خاصه يعني. لكن انا شايف ايه اللي ينقصهم هنا بصراحه الطب ذات نفسه. يعني انا بصراحه كمصري بصراحه يعني تعظيم سلام لكل الدكاتره المصريين بجد. انا كمغترب وعايش في الخليج وما بين الخليج واندونيسيا حاليا، بصراحه الدكاتره المصريين فعلا هم من امهر الدكاتره على مستوى العالم والله العظيم. انا مش عشان مصري، لكن ده عن تجربه خارجيه يعني، وانا بره كمان في الخليج الدكاتره المصريين بجد يعني لا يعلى عليهم بجد. هنا ممكن شويه اللي انا ناقصهم اللي انا شايفه شويه الدكاتره او يعني اقول ايه، مش عايز برضه اذم في كله، لا بس ما عندهمش الجوده بتاعت الدكاتره ذات نفسهم بصراحه. دول محتاجين فيهم التحسن او التحسين اللي يحصل عليهم. لكن كمنظومه كابنيه كخدمات انا شايفه بصراحه عدت الدول الثانيه. فهم بصراحه في تقدم عالي جدا ما شاء الله اندونيسيا، يعني الله يحميها ويحرسها وان شاء الله دولنا برضو باذن الله يا رب تتقدم وتنهض زيهم. وهم بصراحه في نمو عالي جدا في كل القطاعات يعني. وزي ما بقول نتمنى ان شاء الله للجميع السلامه، ما نتمناش لاي حد انه يصيبه اي مكروه، ولكن احنا بنتكلم كمعلومه مفيده للشخص اللي هنا الاجنبي اللي يكون معاه اقامه دايمه. دي نصيحتي له، ان انت تدخل نفسك تبع منظومه التامين الصحي ان شاء الله يعني اوفر وامن. ولا قدر الله زي ما بقول حصل لك اي مكروه تستفيد من منظومه التامين الصحي. لحد كده نقول كفايه، الفيديو طول قوي جدا اعذروني. وختاما نعيد ونكرر ما تنسوش تدعموني بلايك وشير واشتراك لو انت مش مشترك. ولحد كده وان شاء الله هحاول اعمل لكم فيديوهات تانية كتير نتكلم عن اندونيسيا ان شاء الله. ممكن اكلمكم عن الاقامه والجنسيه الاندونيسيه ان شاء الله، واحاول بقدر الامكان اوريكم اماكن جديده، ومع ان انا مشغول وعندي شويه ضغوطات هنا حاليا، لكن الله المستعان يعني الله يعيني. ويلا نقول سلام عليكم.